بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربي الذي خلق السمع والذي وجعله أما سبيل فلنا ما شاء الله إن جواب مريتا يصدق أشهد أن لا صدق سيدنا من يشاء يد أشهد أن صدق سيدنا من يشاء وأتنا تذكر تبغين ظالنا بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا بآياتنا عذاب شديد الله سميع عليم